دخلنا حنا في le jeu négatif، سكونا حنا اللي كما نقول لك حطيناهم الصدقات هذو، parce que المولوديه ما جابتهاش من السيمات. يعني le temps اللي بغينا نلعبوا حنايا، bon، avec le pressing تاعهم ils ont récupéré ال ballon، ils ont marqué de la même manière 3 buts، c'est la même manière، on perd de ballon et on encaisse des buts. donc حنا c'est dommage، c'est dommage. يعني j'ai souhaité نكملوا في الطريقة تاعنا في اللعب تاعنا، ما يهمش يعني البالون تكون عند المولوديه، parce que قال خلي المولوديه دير اللعب. هنا il faut bien avoir le bloc défensif تاعنا، mais malheureusement deuxième mi-temps on a changé، on veut jouer، مش عارف كيفاش بانت لهم الفهمه، on veut jouer في la zone تاعنا، on veut jouer court، on veut jouer، donc on a payé cash avec les erreurs تاعنا درناهم. كل فريق يلعب الامكانيات تاعو. انا نعرف الفريق تاعي ونعرف الامكانيات تاعو، ونعرف المولوديه ونعرف الامكانيات تاعهم. ما عندناش نفس الامكانيات تاع المولوديه، ولكن quand tu joues juste كيما لعبنا première mi-temps، on a joué juste، تقدر تماركي، تقدر تغلب. قلنا نلعبوا على حسب les moyens تاعنا، on n'avait pas les moyens كيما نقولوا لك يعني pareil كيما تاع المولوديه، ما عندناش les moyens كيما المولوديه، ولكن il faut jouer en fonction de nos moyens.